عش في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل، يا من أخذت الدنيا وقته وأخذت ملذاتها ساعته وأخذت راحتها بهجته. يقول النبي موصيا إياي وإياك: عش في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. فقال ابن عمر معلقا على قوله صلى الله عليه وسلم، قال: فإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء. ثم قال ابن عمر موصيا عبد الله: خذ من حياتك لموتك وخذ من صحتك لمرضك. عبد الله، كما زاد الترمذي: عبد الله، فإنك لا تدري ما يكون اسمك غدا، حي أم ميت.